بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله النهاردة مع فيديو جديد. هنشوف فيه مشكلة عدم فصل التلاجة. عدم فصل التلاجة لفترات طويلة، ومشكلة إن هو السيرموستات ما بيفصلش خالص بتاع التلاجة. وهنشوف ازاي هنعالج المشكلة ديت مع بعض، وازاي هنتغلب عليها، وازاي هنعرف الحل إن شاء الله. بس قبل ما نعرف الحل، يا ريت تدعمنا بلايك واشتراك في القناة عشان يوصلك كل جديد، وإن شاء الله يلا بينا. ورجعت لكم تاني إن شاء الله. دلوقتي أنا محضر لكم دلوقتي النهاردة معايا 3 سيرموستات. هنجرب عليهم الموضوع بتاعنا، وإزاي هنقدر نظبط السيرموستات بحيث إن احنا نعرف إزاي نصلح المشكلة بتاعة التلاجة بتاعتنا بطريقة سهلة وبسيطة، ومش هتكلفنا حاجة ان شاء الله. دلوقتي انا جايب سيرموستات هوريهولكوا، وزي ما انتوا حضراتكم شايفين كده ادي 3 معانا اهم. اللي في ايدي دوت هوريكوا ازاي المكان اللي احنا هنشتغل عليه. هو السيرموستات دوت طرفين، ان التلاجة تلاجات كذا نوع وكذا موديل. فدوت نوع من انواع السيرموستات طرفين بس. والمسمار اللي انا هشاور عليه دلوقتي، المسمار دوت هو اللي هنرجلش منه السيرموستات. المسمار دوت لما نيجي نشتغل عليه، هنشتغل عليه ازاي؟ هنشتغل مع عقارب الساعة. لما نيجي عايزين التلاجة تفصل، التلاجة متفصلش خالص واحنا عايزينها تفصل، بنحرك المسمار دوت مع عقارب الساعة، اكني بربط حاجة. فده موضوع سهل وبسيط، ومش هياخد مننا وقت كتير. هو بس انا يعني عاوز بس ايه اشرح واطول عليكم شوية، بس عشان ايه الشرح يبقى مظبوط معانا وكله يستفاد يعني. دلوقتي هنجرب الافوميتر او المالتيميتر بتاعنا كده شغال. بنجرب السيرموستات على الوضع العادي برضه شغال تمام، مفيش مشاكل. كده بنجيبه على اقل درجة ونجرب. هنجرب السيرموستات بتاعنا دلوقتي حالا. زي ما حضراتكم شايفين كده انا بشوف المسافة المناسبة اللي هنجرب عليها، وهنشوف مع بعض دلوقتي طريقة الرجلشة، وازاي احنا هنرجلش السيرموستات دلوقتي عشان خاطر التلاجة مثلا لو ما بتفصلش ان شاء الله هتفصل وهتبقى تمام، وبطريقة سهلة خالص زي ما حضراتكم شايفين كده. دلوقتي انا جبت المفك معايا زي ما حضراتكم شايفين كده. بلف المفك مع عقارب الساعة، بلف المفك مع عقارب الساعة. كده السيرموستات فصل معايا. طيب هنعمل التجربة دي كذا مرة عشان خاطر ايه نشوفها ونتعلم بتعمل ازاي. دلوقتي انا بعكس المسمار بتاع الرجلاش اللي في السيرموستات. عكسته
لغاية ما اسمع التكة بتاعة السيرموستات. يبقى في تكة بسيطة كده تسمعها وانت بترجش كده. هوري حضراتكم دلوقتي تجربة عملية ازاي ارجلش السيرموستات بطريقة اوضح وبشكل افضل. كده بلف المفك مع قارب الساعة وعيني على الافوميتر مالتيميتر لغاية ما يديني ما يفصل معايا. كده فصل معايا، كده السيرموستات فصل معايا. طبعا انا طولت في موضوع الفصل والتوصيل دوت، لان السيرموستات في ضغط الجو الطبيعي، في ضغط الجو الطبيعي، مش الحساس بتاعه مش في التلاجة او مش على الفريزر، فطبعا مش هيديني القيمة بتاعتي بسرعة. لما يكون الحساس في التلاجة في الفريزر بيديني القيمة بتاعتي بسرعة، غير لما أكون في الجو الطبيعي، في ضغط الهواء الطبيعي. دلوقتي هقرب لكم السيرموستات عند الكاميرا كده. هو دلوقتي السيرموستات فاصل. كده هلف المفك عكس عقارب الساعة شمال لغاية ما يوصل معايا. ألف شمال كده السيرموستات كده وصل معايا. طيب أنا عايز أفصل، ألف يمين مع عقارب الساعة لغاية ما السيرموستات يفصل معايا. لما أجي أرجلش السيرموستات بجيب المؤشر بتاعه على 1. أجي أرجلش السيرموستات بجيب المؤشر بتاعه على 1، والعكس لما عاوز أخليه يقعد فترة طويلة بجيب المؤشر بتاعه على أقصى حاجة ليه، العكس يعني. طيب السيرموستات دوت طرفين، خلاص احنا عرفنا. في سيرموستات تاني دلوقتي انا بعرفكم على ايه انواع السيرموستات اللي موجودة في السوق. ده سيرموستات تاني 3 اطراف، هي نفس القصة. كل سيرموستات هو فيه نفس المسمار، كل سيرموستات فيه نفس المسمار اللي احنا بنرجلش منه ازاي؟ زي ما حضراتكم شفتوا كده، بنرجلش منه عن طريق المسمار الداخلي. وكل ما ازود في اللفة اللي لفة يمين، كل ما ازود لفة يمين في الرجلاش بقلل تشغيل الموتور. كل ما ازود لفة يمين في الرجلاش، المسمار اللي هو هشاور عليه بالمفك دلوقتي، كل ما بقلل زمن. هو المسمار ده، المسمار الداخلي دوت، هو ده مسمار الرجلاش بتاع السيرموستات. كل ما ازود اللفة بتاعته سنة صغيرة كل ما اقلل زمن تشغيل الموتور. المسمار ده يفضل اللي هو على الشمال ده يفضل ما اعملش فيه حاجة. يعني يفضل ما اعملش فيه حاجة. يعني ده نوع برضو من انواع السيرموستات الموجودة، اللي هو ايه 3 اطراف. لما اجي ارجلش اي سيرموستات ما افكش الاطراف اللي عليه، وفي نفس الوقت اكون فاصل الكهرباء. يعني برضو دي الاهمية، اكون فاصل الكهرباء بتاعت التلاجة قبل ما افك السيرموستات، وما اشيلش الاطراف عليه، اطراف الكهرباء اللي عليه ما اشيلهاش. ده نوع تاني من انواع برضو السيرموستات الموجودة في السوق، نوع طرفين برضو. ادي طرف وادي الطرف التاني.
الطرفين. برضه هوري حضراتكم برضه المكان اللي هنرجلش منه السيرموستات. مكان الرجلاج بتاعه برضه هو نفس المكان بتاع السيرموستات اللي قبل. المسمار الداخلي ده هو اللي حضراتكم شايفينه دوت، هو دوت المكان بتاع الرجلاج بتاعه بالنسبة للسيرموستات. دلوقتي كده دي 3 أنواع، يعني حبيت أنوع لكم في الأنواع بتاعت السيرموستات عشان تكونوا على علم بالأنواع الموجودة. وفي طبعا أنواع كتير، دي برضو يعني دي اللي قدرت أتحصل عليها. كده احنا كده خلصنا الفيديو بتاعنا. لو عجبك الفيديو متنساش تدوس لايك واشتراك في القناة وتفعل زر التنبيهات عشان يوصلك كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.